ولكن كنديروا هذه الجمله الاعتراضيه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bonjour tout le monde. Aujourd'hui, on va travailler sur le résumé du chapitre 5 de la boîte à merveilles. Alors, on va commencer par les points essentiels. غادي نبداو بالنقط الأساسية اللي كاينة في chapitre 5 ومن بعد غادي ندوزو للتحليل والمناقشة ديال كل نقطة عندنا هنايا. Alors, on commence par le premier point. نبداو بالنقطة الأولى. Explication du fiqh de ses projets pour la célébration de l'Ashura au Msid. يعني الشرح ديال الفقه ديال المشاريع ديال التنظيف وديال التنقية ديال المسجد وديال الصباغة ديالو أو التجيار ديالو. pour la célébration الاحتفالات استعدادا للاحتفالات ديال عاشوراء في المسجد. Alors, le deuxième point, la mère raconte les malheurs de Lalla Aïcha à toutes les voisines. Alors ici, la maman Lalla Zoubida raconte بدات كتحكي المصائب والمحن اللي كتعيشها Lalla Aïcha لكل الجارات ديالها. وحنا نشوفوا داك الشيء بتدقيق منين ندوزو للتحليل ديال النقاط. Alors, النقطة الثالثة, le troisième point, la mort de Sidi Mohamed Ben Tahar et l'enfant assiste aux funérailles. يعني الوفاة ديال سيدي محمد بن طاهر اللي هو كان coiffeur de son état, يعني كان coiffeur, et هذا الطفل سيدي محمد حضر الجنازة ديال الكوافور. Alors, وغادي نشوفوا من بعد التأثيرات ديال هذه الجنازة على الطفل ديالنا سيدي محمد. Le dernier point qu'on va discuter, c'est la dispute de Sidi Mohamed avec Zineb. هنا وقعت une bagarre, وقعت une dispute خصام ما بين سيدي محمد وزينب. وغادي نشوفوا bien sûr الأسباب ديال هاد la dispute اللي وقعت ما بين زينب وسيدي محمد. On commence alors l'explication des points et on commence par le premier point. غادي نبداو ان شاء الله الشرح ديال النقطه الاولى من chapitre 5 bien sûr. Alors ce mercredi, le frère est heureux et gentil avec les écoliers. Alors هاد يوم الاربعاء هذا الفقيه فرحان وظريف كيتعامل مزيان مع التلاميذ وهذا شيء غير معهود فيه نورمالمون. La raison de son bonheur est l'avènement de l'Ashura. يعني السبب الرئيسي ديال هذا لو بونور ديال هذا السعاده اللي عايش فيها اللي كيتعامل بها الفقيه معهم هذا النهار ديال الاربعاء هو القدوم ديال عاشوراء. قدوم يعني قربت المناسبه عاشوراء. Occasion pour la réfection du Msid. هي مناسبه. La réfection, c'est mettre en neuf, يعني تجديد. تجديد يعني كيقصدوا بها السياق وكيجيروا الحيوط وكينقيو المسيد. C'est la réfection, يعني تجديد ديال المسيد. C'est mettre en neuf. Alors, le frère explique ses projets pour la fête. الفقيه بدا كيشرح للاطفال او التلاميذ ديالو المشاريع ديالو بالنسبه لهاد الحفله كيفاش غادي تكون وكيفاش غادي يدوزوها التلاميذ. Alors, les enfants sont libérés pour le reste de la journée. التلاميذ أو الأطفال تليبيراو يعني تطلقوا مشاو لديورهم في التالي ديال هذا النهار ما تبقى من اليوم. سيدي محمد exulte. يعني هنا سيدي محمد exulte يعني ابتهج فرح بهذا القضية ديال أنه يمشي لدارو. Bon, cette joie est altérée par l'absence de la mère qui est en visite chez Lalla Aïcha. Alors, الوليد راه مبتهج راه فرحان حيت تطلق هاد العشية ولكن هاد لا جوا ديالو وهاد الفرح ديالو
اي التيري يعني بحال الا تحبسات او تفسدات. شنو هو اللي فسد عليه هاد الفرحه ديالو؟ هي لابسونس ديال لا مامون. منين جا للدار لقى لا مامون غايبه ما كايناش، بون حيت مشات تزور لاله عيشه. On passe au point qui suit. Lorsque la mère est de retour, elle chuchote aux voisines l'histoire de son ami. Alors, منين رجعت الأم أثناء الرجوع ديال الأم من عند لاله عيشه، بدات كتحكي بصوت خافت، يعني تتهامس إلا بغيتي تقول او فوازين يعني الجارات ديالها، الحكايه ديال سون امي اللي هي لاله عيشه. شنو حكات لهم؟ حكات لهم على مولاي العربي اللي فقد راس المال ديالو الى اخره. حنا نشوفوا هادشي. مولاي العربي ruiné par le procès rendu en faveur de son ennemi. Alors مولاي العربي هنا il est ruiné, ça veut dire la ruine, l'avalanche، يعني دار لا فايت، يعني فقد الرزق ديالو. ruiné par le procès rendu en faveur de son ennemi، يعني بسبب هذاك لو بروسي، يعني هذيك المحاكمه اللي تسلمات لصالح لينمي ديالو عبد القادر، العدو ديالو عبد القادر. سا فام كيف شفنا الى عقلتو، كيف شفنا في الشابيتر اللي قبل، راه حنا هضرنا بتدقيق في شابيتر 4 هضرنا بتدقيق على كيفاش وقع بيناتهم، حيت عبد القادر تسلف الفلوس من عند مولاي العربي ومن بعد الى نيي، يعني قال لهم لا ما خديتش من عنده، وهكذا صدق واخد له رزقه. وحتى المحاكمه هي حكمات لصالح عبد القادر لينمي، يعني العدو ديال مولاي العربي. Sa femme vend tous ses bijoux et meubles qu'elle possède pour aider son époux à remettre en marche son atelier. يعني لا فام ديالو لاله عيشه باعت كل المجوهرات ديالها، وحتى الاثاث اللي عندها عنده الثمن حتى هو باعته، كاع داكشي اللي كتكسب يعني اللي عندها، باش تعاون الزوج ديالها باش يعاود يرد الاعتبار ويعاود يوقف ويعاود يخدم هذاك لاتوليي ديالو، هذيك الورشه ديالو، من بعد هاد لا فايت او لا روين اللي عاشها مولاي العربي. On passe alors au point qui suit. Au moment où la mère achève la relation de son récit, un hurlement déchirant s'élève. يعني في اللحظة اللي الأم لاله زبيدة، الأم ديال سيدي محمد، انتهت من لا ناراسيون، لا ريلاسيون، يعني هي لا ناراسيون، يعني الحكايه المعاوده ديالها، ديال الحكايه اللي كانت كتعاود لهم على لاله عيشه والزوج ديالها ولا روين ديال مولاي العربي. واحد صراخ كبير، واحد الصراخ اللي هو مفجع، ديشيغون سيليف، يعني تطلق هكا مجهد. سمعوا الصوت ديال العيالات كيبكيو وكيغوتوا. Une vieille esclave informe les femmes que Sidi Mohammed ben Tahar, un coiffeur de son état, vient de mourir. Ça veut dire واحد المرأة كبيرة، اسكلاف يعني عبدة من العبيد، جات إلى انفورمي يعني خبرات النساء على أن سيدي محمد بن طاهر ان كوافور دو سون ايتا، يعني كان كوافور قيد حياته. وإلا لاحظتوا هنا عندنا دو فيرغول، المعنى ديالها جملة اعتراضية، كان يمكن لنا نقراو لا فراز هكا بحال درتيها بحال حيدتيها. هاد لا فراز اللي فوسط لي دو فيرغول، يعني نقدروا نقراو لا فراز هكا انفورم لي فام كو سيدي محمد بن طاهر فيان دو مورير، ولكن كنديروا هاد الجمله الاعتراضيه في العربيه كنديروا ما بين جوج عارضات، اون فرونسي كنديروا هكا ما بين جوج لي فيرغول باش كنوضحوا شي حاجه او كنبينوا شي حاجه. الوغ جات هذيك ليسكلاف خبرات لي فام على ان سيدي محمد بن طاهر اللي كان كوافور قيد حياته، كوافور دو سون ايتا، هاد العباره كنستعملوها لشي واحد اللي توفى وكنبغيو نعاودوا عليه كنقولوا ان كوافور دو سون ايتا، ولا ان انجينيور دو سون ايتا، ان ميدسان دو سون ايتا، منين كان يعني قيد حياته.
vient de mourir يعني توفى. La mère présente ou la va présenter ses condoléances à la femme du défunt. Alors la maman يعني لاله زبيده مشات باش تقدم تعازي ديالها المرأة ديال هذاك المتوفى le défunt. Le narrateur l'accompagne chez l'épouse endeuillée. يعني le narrateur سيدي محمد رافق الأم ديالو عند هاد الزوجة اللي هي في حداد. On passe alors au point qui suit. De retour chez lui, le narrateur songe à la mort et à l'enterrement. يعني من الرجوع ديالو من الجنازة أثناء الرجوع ديالو للدار chez lui يعني لدارو لو ناراتور يعني الحاكي ديالنا سيدي محمد بدا كيفكر أو كيحلم بلا مور بالموت وبلونتيرمون بالدفن. يعني هذاك الجنازه اثرات وكتاثر نورمالمون على الاطفال الصغار وكيشوفوا النساء كيبكيو وهذا دونك سي ديفيسيل صعيب هذا المنظر هذا. Bon, pour le consoler, le père lui raconte une histoire afin de lui faire comprendre que certains morts sont accompagnés d'anges au paradis. Alors باش يواسيه الاب ديالو بدا كيعاود له واحد الحكايه من اجل أنه يفهموا على أن بعض الأموات كيكونوا مرفوقين كيترفقوا أو كيرافقوهم دي زانج ملائكة كيرافقوهم لاين للبارادي يعني للجنة. هذا الشيء باش يهدأ من الروع والخوف ديال الدري الصغير. Pourtant, l'enfant sombre dans une tristesse profonde. يعني بالرغم من هذه الحكايه وهذه المعاوده الوالد بالرغم من ذلك الطفل صومبر يعني دخل في واحد الكآبه واحد الحزن اللي هو عميق. وهنا جوج نقاط باش نشرحو. Il pense qu'il va mourir et se met à imaginer son cortège funèbre. Alors هنا بدا كيفكر فاش كيفكر بانه غادي يموت. Il va mourir, c'est le verbe mourir au futur proche. Il va mourir, le verbe aller au présent de l'indicatif plus le verbe à l'infinitif. Il va mourir, il va travailler, il va jouer, c'est comme ça. Donc بدا كيفكر فاش انه غادي يتوفى قريبا زعما le futur proche يموت قريبا et se met à imaginer وبدا كيتخايل لو كورتيج فونيبر ديالو الموكب الجنائزي ديالو هو. Donc il s'endort en faisant des cauchemars. ومن بعد نعس سيدي محمد بيان سور نعس وهو كيدير لي كوشمار يعني الكوابيس الاحلام اللي كتخلع بالليل. Alors maintenant on passe au dernier point. النقطة الأخيرة اللي غادي نشوفوا فيها علاش سيدي محمد دابز مع زينب. Le narrateur est dispensé d'aller à l'école coranique. يعني الحاكي ديالنا سيدي محمد dispensé يعني معفى من أنه يمشي للمدرسة القرآنية للمسجد. Lassé de suivre les activités journalières des femmes يعني سائمه او طلع له في راسو ديك التتبع ديالو لي زاكتيفيتي جورناليير يعني الانشطه اليوميه ديال النساء. Il s'occupe à réciter le Coran avec ferveur. يعني مشى شنو كيدير il s'occupe à réciter يعني مشى كيعرض القرآن بحماس avec ferveur بحماس. Il arrête sa psalmodie et sort sur le palier lorsque sa mère lui offre une chaînette de cuir. إذا توقف عن الترتيل ديال القرآن الكريم وخرج للساحة ديال يعني وسط الدار في هذه اللحظة اللي ماماه لاله زبيدة هدات له واحد لاشينيت دو كوير يعني واحد بحال سنسلة ديال لو كوير ديال الجلد
Mais le chat efflanqué de Zineb lui dérobe la chaîne qu'il a nettoyée avec soin et s'enfuit. الوغ هنا شنو وقع؟ ولكن جا هذاك القط ديال افلونكي يعني تري ميغر، ترو ميغر يعني ضعيف بزاف. هذاك القط الضعيف ديال زينب هو اللي سرق له ديغوبي او بيان فولي، سرق له هذيك لاشينيت ديالو، لاشين اللي سيدي محمد قام بالتنظيف ديالها افيك سوان، يعني بعنايه، نظفها ونقاها وقادها بعنايه. ولكن جا القط ديال زينب وخداها له، طيرها له et s'enfuit وهرب القط. Alors croyant que c'est la fillette qui l'a chargé de lui voler, de la lui voler. Alors هو بالنسبه ليه سيدي محمد اعتقادا منه ان البنيته يعني لا فيات زينب هي اللي شحنات او عمرات هذاك القط وصيفطاتو باش يسرق هذيك لا شينيت. Alors il se précipite sur elle et une violente dispute éclate entre les deux. اذا شنو وقع؟ مشى لعند البنت، il s'est précipité يعني بحال كي كنقولوا حنا مشى عندها، طار عليها وناضت واحد لا ديسبوت، واحد اون فيولونت يعني عنيفه، واحد الدبزه عنيفه انفجرت ما بين لي دو، ما بين سيدي محمد وزينب. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا مزيان هذا الشابيتر، ونتمنى لكم التوفيق والتألق، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.